الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حيا على الصلاة حيا على الفلاح حيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم رب هذه الدعوة التام والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته نودي لصلاة الظهر من رحاب المسجد الحرام اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك أهل الثناء والحمد وكلنا لك عبد نعوذ بك من بطر الغنى وذلة الفقر ونعوذ بك من شتات الأمر ووساوس الصدر ونعوذ بك من الذلة والقلة وإخفاق المسعى ووبال المصير نحمدك يا ذا الجلال والإكرام يا من يجيب من دعاه ويلبي من ناداه ويجير من لاذا بحماه ونسألك من فضلك العظيم أن ترزقنا الإيمان والصبر وأن تلهمنا الرضا واليسر وأن تمن علينا بصدق محبتك والإخلاص في عبادتك وتوفنا اللهم على ملتك وأعيذنا اللهم من كل غنى يطغينا ومن كل فقر ينسينا ومن كل هوا يردينا ومن كل عمل يخزينا وأنعم علينا يا ربنا بالتوفيق فأنت أهله نحمدك اللهم حمداً نستديم به نعمتك ونسألك أن تقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا وألهمنا أن نجعل حب الدنيا خلف ظهورنا وأن نجعل الآخرة نصيب عيوننا وجنبنا اللهم الزلل وقنا من ضلال الفكر وسوء العمل وجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين اللهم إنا نسألك أن تجعل عزنا في الذل لك وغنانا في الفقر إليك وأعزنا اللهم بعزتك وأمدنا بقوة من قوتك وزين في قلوبنا صدق طاعتك واملأها بكمال محبتك ووفقنا يا ربنا لمرضاتك نسألك يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا الفضل والإنعام أن ترزقنا صدق الإيمان بلقائك وتمام القناعة بعطائك وكمال الرضا بقضائك وحسن الصبر على بلائك اللهم إن كان صغر في جنب طاعتك عملنا فقد كبر في جنب رجائك أملنا نسألك يا عالم الخفيات أن تحفظ علينا ما أوليتنا وأن تبارك لنا فيما خولتنا واكفنا اللهم أمر ديننا ودنيانا وآخرتنا وبوئنا برحمتك منازل المقربين من عبادك نسألك يا ربنا ونحن عبيدك الخاضعون أن تحرسنا من أنفسنا فإنها مفاتيح البلاء فهي بالأهواء مصدر كل سوء وشقاء فذللها اللهم بطاعتك وزكها بخشيتك واجعلها برحمتك لنا لا علينا واجعل حبك زادها وهدايتك سبيلها حتى نكون يا ربنا ممن لا يهلك يوم الروع والفزع وينجو برحمتك من مهاوي الردى ومزالق الضلال اللهم يا من تسكن النفوس إليك وتتذلل القلوب بين يديك نسألك وبك تعلق رجاؤنا وإليك انقطعت آمالنا أن تغفر زلاتنا وتقيل عثراتنا وترفع درجاتنا وتستر عوراتنا ولا تآخذنا يا ربنا بتقصيرنا وتقبل منا يسير أعمالنا اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتجمع بها شملنا وتلم بها شعفنا وترد بها الفتن عنا وتكشف بها أهم نفوسنا وغم صدورنا ورزقنا اللهم سكينة النفس وطمأنينة القلب واجعلنا اللهم أقوياء بك أعزاء بدينك صادقين في طاعتك مجاهدين في سبيلك وبوئنا برحمتك منازل المقربين لديك اللهم إنا نعوذ بك من الخطوب وعواديها ونعوذ بك من الكروب ودواعيها ونعوذ بك من الأهواء ودواهيها نسألك وأنت أرحم الراحمين أن تكرمنا بكشف الخطوب وتفريج الكروب وسطر العيوب وأجرنا اللهم من تسويل النفوس وغفلة القلوب وفتور العزائم وغلبة الأهواء اللهم إنا نسألك أن توفقنا إلى الأخذ بأسباب القوة وإلى إحكام أواصر الأخوة وارزقنا الاستمساك بعروة هدايتك الوثقة والاعتصام بحبل دينك المتين واملأ اللهم قلوبنا بنور عقيدتنا ووفق المسلمين لاتباع شريعتك والعمل بكتابك واتباع سنة نبيك وموالات أوليائك ومعادات أعدائك فعليك الاتكال وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بك نسألك يا ربنا ولك الحمد على ما هديتنا ولك الشكر على ما أوليتنا أن ترزقنا دوام الستر وانشراح الصدر والثبات في الأمر وعزيمة الرشد ونسألك يا خير من سئل وأكرم من أجاب أن تملأ قلوبنا بصدق الأوابين ويقين الصابرين وتقوى الخاشعين الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد الرسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استوء استوء الله أكبر الله أكبر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر شكرا شكرا سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر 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 سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر شكرا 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 شكرا